اليوم راح ندير، عندي هنايا morceau تاع اللحم تاع غنمي، درت معاه شوية زبده، شوية زيت، حبه بصل râpé، وراني نقلي فيهم مليح. من بعد نزيد عليه الماء، نهفت عليه ونخليه يطيب. ومن بعد كي الطبخ، كي نشوف دخله طيب، نزيد عليه la carotte. باغي نديره ب les boulettes تاع الروز. سمحوا لي، انا كنت نحسب روحي راني شاعله la vidéo، ساعة المقادير راني قلت لكم شنو هما: morceau تاع اللحم على حساب افراد العائله، حبه بصل râpé، حرور وملح، زبدة وزيت. راح نصنع les boulettes تاع الروز اللي قلت لكم باغي نحطهم مع اللحم. هنايا الروز راني فيضته، فيضته ماشي فورته، فيضته. راح ندير فيه، ما راحش نكثر الملح لاخاطش كي فيضته درت فيه شوية ملح. راح ندير غير شوية تاع ملح مع la sauce تاع اللحم، راهي ثاني فيها الملح. راح ندير شوية خرقوم، عقل صفر، ندير شوية حرور، راح ندير البيض. البيض مانيش راح نحط كاع الحبة كامله، نحط خاطش مانيش دايرة، مانيش مكثره الروز، وانتم كل واحد على حساب افراد العائلة. انايا هنايا les boulettes باغي نديرهم غير روز. اللي يبغي يدير فيهم الداخل يدير فروماج، اللي يبغي يدير الا كانت عنده بقية تاع اللحم مطحون، بقية تاع الدجاج، كيما بغيتو. هنا الروز هذا دايري كاع الحبة تاع البيض. نخلط مليح. راني دايرة الزيت يحمى. راني حطيت شوية ماء، ندير شوية في يديا، ندير les boulettes. قلت لكم اللي يبغي يدير فيهم الداخل فروماج، ولا اللي يبغي يدير تكون عنده، يكون باقي له البقايا نتاع اللحم مطحون ولا نتاع الدجاج ولا. انا حبيت نديرهم غير هكا وحدهم. راني دايرة déjà morceau تاع اللحم تاع غنمي مع la sauce، زدت لها حبه نتاع زروديه. نكمل les boulettes ونرجع لكم. حطيتهم في وسط الزيت، دوك نحمرهم. كي نكمل كاع les boulettes نرجع لكم. ها الطاجين تاع les boulettes تاع الروز وجات، والله لا جا هايل مع اللحم والزروديه. راح نقسم لكم بحال boulettes. وبصحتكم. هاو الطاجين تاع الروز ولا الزروديه، morceau تاع اللحم. انا درت اللحم تاع الغنم، اللي يبغي يديرو تاع الدجاج ولا ال dinde ولا البكري. هاي la sauce صفيتها، والله لا جا هايل. الى عجبكم الفيديو ديروا لي j'aime، ديروا لي اشتراك، دعموني في الفيديو، ضغطوا على الجرس، والى الملتقى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.